مرحبا أعزائي المشاهدين من المحيط إلى الخليج في برنامجكم عرب شو. هذه الحلقة سوف نخصصها لدخول العلاقات الجزائرية الإماراتية مرحلة حرجة، خاصة بعد اعتبار الإمارات أول شريك تجاري عربي للمغرب، وتمول مشروعاته المنافسة لعدة مشاريع استراتيجية للجزائر. وتجدر الإشارة أن كل شيء كان يسير على ما يرام بين أبو ظبي وقصر المرادية في عهد الرئيس الجزائري الراحل عبد العزيز بوتفليقة. فالعلاقات التي كانت تربط البلدين توصف بالعصر الذهبي في تاريخ العلاقات، وكان يطلق على اسم الإمارات في الجزائر لقب المدلل في فترة الرئيس الراحل عبد العزيز بوتفليقة، ما يدل على العلاقات المتميزة بين البلدين. ومما يؤكد متانة العلاقات بين حكام البلدين الزيارات المتتالية التي قام بها قائد أركان الجيش الجزائري السابق الفريق الراحل أحمد قايد صالح، والذي كان يعتبر الحاكم الفعلي للبلاد بعد استقالة بوتفليقة في فترة الحراك الشعبي، حيث زار أحمد قايد صالح الإمارات 3 مرات خلال أشهر قليلة. وحتى بعد إعلان تراجع بوتفليقة عن الترشح لولاية خامسة، كانت مكانة الإمارات محفوظة في الجزائر، لكن تصريح الرئيس عبد المجيد تبون في حوار متلفز غير كل شيء. وبناء على ما سبق ذكره، يمكن الآن أن نتساءل عن أسباب الخلاف الجزائري الإماراتي، وهل فعلا خسرت الجزائر مليارات الدولارات نتيجة هذه السياسة الجديدة المتبعة في عهد تبون؟ ولماذا الإمارات دعمت علاقتها الاقتصادية مع المغرب في وقت تراجعت معاملاتها مع الجزائر؟ وأهم سؤال، أي تداعيات على استقرار المنطقة من هذا الخلاف؟ كل هذا وأكثر سوف أشرحه لكم بعد هذا الانترو. أنا حمدي القروي، برنامجكم عرب شو. أود أن ألفت انتباهكم أعزائي المتابعين، خاصة الجدد منكم، بالاشتراك الآن في القناة، لأن اشتراككم مهم لتقدمنا ويساهم في تطوير عملنا. ونعود لموضوع حلقتنا والذي نستهله بحوار متلفز بتاريخ 20 سبتمبر أيلول 2020، حيث سئل الرئيس الجزائري عبد المجيد تبون عقب توقيع اتفاقية إبراهام بين الإمارات والبحرين وإسرائيل ثم المغرب عن رأيه في ذلك، فقال إنه يرى أنها هرولة نحو التطبيع ومحاولة لتصفية القضية الفلسطينية. وأكد تبون أن الجزائر لن تشارك في الطريق نحو التطبيع ولن تدعمه ولن تباركه، معتبرا القضية الفلسطينية قضية مركزية، واصفا إياها بأم القضايا للعالم العربي والإسلامي. هذه التصريحات الصادرة من أعلى هرم في السلطة الجزائرية أغضبت الإمارات حسب ما أكدته مصادر مطلعة، واعتبرتها تحديا وتأليبا للرأي العام العربي ضدها، لسيما وأنها كانت راعية اتفاقيات إبراهام عربيا. بعدها بشهر فقط جاء الرد من أبو ظبي على تصريحات الرئيس الجزائري، إذ أعلن محمد بن زايد ملك المغرب محمد السادس بقرار فتح قنصلية في مدينة العيون بإقليم الصحراء المغربية، لتكون بذلك أول دولة عربية تقدم على هذه الخطوة. وكانت الإمارات تتجنب الخوض أو الانغماس في صراع الصحراء المغربية، والاكتفاء بالعبارات البروتوكولية الداعمة للوحدة الترابية للمغرب، وعدم الاعتراف بجبهة البوليزاريو شأنها في ذلك شأن الدول العربية الأخرى. وكشف المصدر أن الجزائر عملت مرتين على ترميم العلاقات بينها وبين الإمارات، واحدة منها كانت عند سفر الوزير الأول السابق أيمن بن عبد الرحمن إلى أبو ظبي للقاء الرئيس محمد بن زايد لتقديم التعازي في وفاة شقيقه الراحل خليفة بن زايد. وحسب مصادر جزائرية أخرى، فإن مبادرة الجزائر الثانية كانت عبر رسالة خطية سلمت من السفير الجزائري لدى الإمارات إلى نائب الرئيس منصور بن زايد آل نهيان شهر أغسطس آب 2023. وحسب المصدر ذاته، فإن المحاولتين الجزائريتين لم تؤتيا أكلهما، واصطدمتا بتعنت الإمارات، لأنها ترى الدبلوماسية الجزائرية تدخلت في شؤون الإمارات، وكان من الأجدر عدم أخذ موقف مضاد للسياسات الخارجية للإمارات، لأنها مسألة ذات سيادة.
وترى مصادر دبلوماسية رفيعة أنه من بين الملفات التي عمقت الأزمة بين الإمارات والجزائر اختلاف سياسة البلدين تجاه الملف الليبي، وأيضا بؤر الصراع في الساحل الإفريقي، حيث تعتقد الإمارات حسب مصادر جزائرية أن التحول الجزائري يهدد مصالح الإمارات في المنطقة العربية، وهو ما جعلها تنتهج نهجا عدائيا تجاهها في مختلف بؤر الصراع، لا سيما في الساحل الإفريقي وليبيا. وفي الملف الليبي تدعم الإمارات اللواء المتقاعد خليفة حفتر في الوقت الذي تساند فيه الجزائر حكومة طرابلس، وسبق لها أن هددت بالتدخل العسكري قبيل محاصرة طرابلس من طرف خليفة حفتر. مقابل ذلك كانت الإمارات قد عارضت تعيين وزير الخارجية الجزائري السابق صبري بوغادو مبعوثا أمميا إلى ليبيا، باعتبارها كانت عضوا غير دائم في مجلس الأمن، وهذا ما أثار حفيظة الجزائريين. كما قالت مصادر جزائرية أخرى إن توتر العلاقات الجزائرية بجارتها مالي والنيجر كان بسبب تحريض إمارات، فضلا عن وقوفها وراء تحرشات خليفة حفتر في ليبيا ضد الجزائر. وكانت صحيفة الخبر المقربة من دوائر السلطة قد كشفت نقلا عن مصادر أن المسؤولين الإماراتيين يريدون بأي ثمن وبأي طريقة فرض تواجد بلادهم في منطقة الساحل، حتى لو كان ذلك على حساب مصالح الجزائر، وهذا أمر عادي لكل الدول، فكل الدول لها الحق في تعزيز نفوذها في أي منطقة في العالم حسب مصالحها ورؤيتها. وأكدت نفس المصادر أن العداء الإماراتي للجزائر ليس سببه الأول تصريحات الرئيس الجزائري التي قلناها في بداية هذه الحلقة عن التطبيع، وإنما التحالفات التي اختارت الجزائر أن تسير فيها بعد 2019، وهي التوجه نحو الشرق، لا سيما مع تركيا وقطر والصين وعدة دول أخرى. لذلك اتخذت الإمارات عدة إجراءات، من أبرزها توقيف الاستثمارات الإماراتية في الجزائر، حيث قدرت الاستثمارات الاقتصادية الإماراتية في الجزائر خلال فترة بوتفليقة بمليارات الدولارات، حيث دخلت في شراكة كبيرة لتطوير الموانئ، وشراكة في مجال التبغ، وشراكة في الصناعات العسكرية، فضلا عن الحصول على مشروع دنيا بارك، وهو مشروع سكني ترفيهي كبير غرب العاصمة بعقد امتياز لمدة 99 سنة. بينما ترى مصادر أخرى أن الجزائر هي من أوقفت استثمارات الإمارات الضخمة، وتعتبر هذه الخطوة ترجمة لسوء العلاقات بين البلدين رغم ضخامة هذه الاستثمارات وأهميتها للطرفين بالنظر إلى تركيزها في مجالات استراتيجية. وكان أول ما أنهته الجزائر هو فض الشراكة مع موانئ دبي العالمية التي كانت تعمل على إدارة وتطوير موانئ جزائرية، ثم أوقفت الشراكة العسكرية التي امتدت لسنوات. وكان البلدان يصنعان عربة النمر المدرعة في المصانع العسكرية الجزائرية بالشراكة مع ألمانيا، وذلك بسبب قرار الجزائر التوجه للتصنيع المنفرد، والشيء نفسه بالنسبة للإماراتيين. وفي السياق ذاته ألغت الجزائر مشروعها مع أبو ظبي الذي كان بصدد الدراسة ويخص صناعة المروحيات العسكرية، ويبدو أن إلغاء المشروع له صلة مباشرة بالأزمة السياسية بين البلدين. أما الضربة الموجعة التي تلقتها الإمارات في الجزائر فكانت فض الشراكة في مصنع التبغ التي تعد من أهم الشركات العمومية الرابحة في الجزائر، وكانت تدر فوائد كبيرة على المستثمرين الإماراتيين. وقامت الجزائر بتغيير القوانين والنصوص من أجل استعادة الشركة وطرد الإماراتيين منه. وكانت زعيمة حزب العمال لوزيرة حنون قد هاجمت الاستثمارات الإماراتية، معتبرة إياها أنها لم تجلب أي فائدة للجزائر، وإنما العكس، لا سيما في مصنع التبغ. ويرى العديد من الخبراء أن الاستثمارات الإماراتية في المشاريع الاستراتيجية للمغرب مثل أنبوب الغاز النيجيري المغربي المنافس لمشروع أنبوب الغاز النيجيري الجزائري بمثابة خطوة مستفزة للجزائر. ولقد كنت قد خصصت حلقة كاملة عن آخر لقاء مهم بين المغرب والإمارات، والذي تم فيه إبرام اتفاقيات متعددة في شتى المجالات، من الطاقة إلى التعليم إلى النقل، وصولا إلى البحث العلمي والبنية التحتية والبيئة. وتجدون رابط هذه الحلقة في صندوق الوصف أسفل هذه الحلقة. وفي مطلع أغسطس آب 2023 كانت الجزائر تنتظر إعلان دخولها لبريكس، وهو التكتل خرج إلى العلن عام 2006 وعقد
عقد أول اجتماعاته عام 2009 ويضم الصين والبرازيل وروسيا والهند وجنوب أفريقيا، ويعتبر نفسه بديلا عن الهيمنة الاقتصادية الغربية. لكن المفاجأة كانت في إعلان رئيس جنوب أفريقيا سيريل رامافوزا موافقة مجموعة البريكس على انضمام 6 أعضاء جدد إليها، من بينهم مصر، السعودية، الإمارات وأثيوبيا، ليرتفع عدد أعضائها إلى 11 دولة، ولم تكن الجزائر ضمن لائحة الأعضاء الجدد، الأمر الذي اعتبرته حسب مصادر جزائرية مؤامرة حيكت ضدها منعتها من دخول المجموعة الاقتصادية رغم الدعم الروسي الذي حظيت به. وقالت مصادر نفسها أن الجزائر متيقنة من أن الإمارات التي دخلت البريكس مؤخرا لعبت دورا حاسما في إفشال مساعيها لدخول تكتل البريكس، وذلك بالتنسيق مع الهند. كما أن الرئيس الجزائري عبد المجيد تبون صرح في لقاء إعلامي لم يبث أن الإمارات دفعت الهند للعب دور الفيتو ضد دخول الجزائر مجموعة البريكس الاقتصادية. ويعتبر حكام الجزائر حسب المصدر نفسه أن التواطؤ الهندي الإماراتي أفشل مساعي روسيا والصين اللتين حاولتا بكل الطرق إقحام الجزائر، لكنهما لم تنجح بسبب الفيتو الهندي. ولعلمكم الهند ترى الإمارات أهم دولة لها في الشرق الأوسط، والشراكة بينهم قوية للغاية. كذلك الإمارات تعد شريكا مهم والأول عربيا للمغرب، لذلك يرى بعض الجزائريين أن المغرب أوصى الإمارات بالوقوف في وجه الملف الجزائري عبر الفيتو الهندي، ولكن هذه الرواية لا يوجد لها أي مصدر رسمي. ونتيجة لعدم دخول الجزائر إلى البريكس كاد هذا أن يتسبب في توتر العلاقات بين الجزائر وروسيا التي كانت قد وعدتها بالتواجد في التوسع الاقتصادي ولم تفي بوعدها. كما كشفت مصادر دبلوماسية عن أن الأزمة بين الإمارات والجزائر وصلت حد تخفيض التمثيل الدبلوماسي بينهما في الفترة الأخيرة. ورفض المصدر نفسه لأسباب لا تخول له الحديث للإعلام لحساسية منصبه تفاصيل هذا التخفيض الدبلوماسي المؤكد بين الإمارات والجزائر. كما لم يتفاجأ المتتبعون للسياسة الخارجية الجزائرية من محتوى وتوجه تقرير نشرته جريدة الخبر المقربة من السلطات الجزائرية عنونته بالشر القادم من الإمارات إلى الجزائر ثم السودان. التقرير الذي نشر بتاريخ 12 ديسمبر كانون الأول 2023 لم يكن الأول الذي ينتقد فيه الإعلام الجزائري دولة الإمارات، فجريدة الخبر الجزائرية وحدها نشرت 6 تقارير في الأشهر الثلاثة الأخيرة فقط. وبالمقابل تتهم صحف وقنوات تمولها الإمارات أن الجزائر تتعمد سياسة عدائية في منطقة شمال أفريقيا والساحل وتتسبب في تقويض الأمن لدى دول الجوار. أرجو أن أكون قد وفقت في نقل المعلومة. إذا أعجبتكم هذه الحلقة فاشتركوا الآن في القناة، لأن اشتراككم مهم لتقدمنا ويساعد في تطوير عملنا. وتجدون حلقاتنا كل يوم خميس وأحد على الساعة 5 بعد الزوال بتوقيت الرباط. كان معكم حمدي القروي، برنامجكم عرب شو.